يعني لغة التهديد، ما كاينش شي حوار ولا شي حل ولا شي زعما ما يتقال. حنا راه مع الشباب، حنا راه مع الشباب ومع السلام ومع السلميه، مع السلميه. ممنوع العنف، العنف لا، راه دير العنف راه صافي، راه بحال قلتي الحرية ديالك تتقاضى هنا، عندك الحرية تتقاضى لك هنا، ملي توصل للعنف صافي. اما المطالب، حنا هاد ال génération ديال Z ديال 28 عام ولتحت، حنا راه عندنا 40 وكاين اللي عنده 46، ولكن راه محن اكثر منكم ونفس المطالب عندنا، وحنا عندنا مطالب زايدة عليكم. عندنا ابناء تيقراو وعندنا صعوبات وعندنا بزاف الحوايج. حنا عندنا نفس المطالب واكثر من المطالب ديالكم. مازال نتوما عندكم التشغيل والصحة والتعليم، حنا راه بزاف بزاف لا ما يتقال. حنا راه معاكم قلبا وقالبا. وهذا الشيء علاش حطينا نصيحة منا، حنا كبر منكم، تنقول لكم اودي بعدوا من العنف، ما تستعملوش العنف، ممنوع العنف، ممنوع العنف او السرقة او تكسير الممتلكات، وراه يكون خير ان شاء.